أنا شفيق الزمان، خطاط الحرم النبوي الشريف منذ 30 عاما. لي 40 سنة في المملكة. كنت أول في الرياض، بعدين جيت في المدينة واشتغلت هنا محل نيون. بعدين صار مسابقة للحرم، يعني يبغى كتابات للحرم، ودخلت في المسابقة أنا. بعدين لجنة يعني فوزني، قال هذا ما شاء الله. هم حسبوا هذا أنا أعرف، لكن قال ما أعرف، هذا أصله من باكستان يعني. فكيف هم استغربوا كيف تكتب عربي؟ قلت من صغر يعني أنا حاوي من الخطوط العربية. الكباب هذا ياخذ مني شهرين تقريبا، واحد قبة تصميم وتنفيذ. وهذا 3 لوحات، هي يعني معلقة مكسورة شريفة، روزة مباركة يعني. سنة ونص أخذت يعني 3 لوحات، كل لوحة أخذ 6 شهر مني، ومعمولة بالذهب 24 عيار. هذا يعني فخر لي، كتبت بيدي يعني.